السلام الله عليكم الدراري، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. خوتي صحابي، اليوم ما جيتش نعاود لكم قصة وما جيتش نعاود لكم روايه، وانما الحاجة علاش جيت اليوم كنت غادي نديرها البارح وما ساليتش، كنت خدام كنقاد شي لعبات نيت على ود واحد القصة ان شاء الله غادي نحطها، كنحاول نحطها قبل من غدا ان شاء الله، واني خدام فيها وقربت ان شاء الله تحط. وانما جيت اليوم exceptionnellement عندكم، بغيت نهضر معكم direct وبغيت نشكركم بزاف على الثقة ديالكم اللي درتو فيا وعلى التفاعل ديالكم في الفيديو الاول ديال قصة امين، لا الجزء الاول لا الجزء الثاني لا الجزء الثالث من القصه. ما خليتو ليا ما نقول، كنشكركم بزاف وكنوعدكم انني غادي ندير اكثر من جهدي باش انني نكون ديما عند حسن الظن ديالكم. والحاجة الاخرى اللي بارتوني فيها وفاجئتني فيها بزاف هي انكم عاونتوني وخليتوني نوصل 1000 abonnés في واحد القيس، في واحد الفترة وجيزة اللي ما كنتش متوقعها انني غادي نوصلها في هذه الفترة هذه. كنشكركم بزاف عليها وكنشكركم، وما عرفتش كيفاش غادي نعبر لكم على الفرحة ديالي وعلى المفاجاة اللي درتو ليا. vraiment كنشكركم بزاف وكنوعدكم اني غادي نكون ديما عند حسن ظنكم، انني ديما غادي نجيب لكم شي حاجة اللي top du top، شي حاجة اللي غتكون في المستوى، شي حاجة اللي غادي تهم الناس الكبار، الناس الصغار، قصص اللي فيهم العبرة وفيهم الاثارة. وكيف قلت لكم من الاول انني بادي هذا ال concept هذا وما خديت قرار انني نحل هذه القناة هذه، كنبارطاجي معكم الهواية ديالتي اللي هي la narration des histoires، القرايه، ثقافة عامة en général. قلت علاش ما نبارطاج مع خوتي، وحتى انا تكون عندي عائلة فيها الناس كبار والصغار اللي يبغيوني ونبغيهم واللي نبارطاجي معاهم كلشي وحتى هما يبارطاجيو معايا. ونعاود نقول لكم من هذا المنبر هذا، اللي عنده شي قصة وبغى يعاودها مرحبا وعلى الراس والعين، يخلي ليا غير message في الانستغرام ديالي، غادي نخلي لكم لتحت هنايا في description، يصيفط لي message وراه على الراس والعين وسمع وطاعه. كنشكركم بزاف والله يخليكم عليا والله يخليكم ليا، وكنوعدكم انني ديما غادي نكون عند حسن ظنكم وما تبخلوش عليا ب les abonnés، واللي دخل يبارطاجي مع القناة وما ينساش يخلي معاه واحد ال commentaire زوين ويدير مع ديك l'abonné ويضرب مع داك الجرس باش يوصلوا كاع الجديد. كنقول لكم انني كاع les commentaires كنقراهم وكنجاوب عليهم كاملين واحد بواحد. كنشكركم بزاف، الله يسر الامور، ورمضان مبارك سعيد مسبقا.